بقول لك ايه، ما تيجي نقعد نشرب حاجه؟ يلا بينا، هو احنا يعني ورانا حاجة؟ ايوه جاي. ما تقعدش على القهوة. ما تقعدش على القهوة مع الدكتورة ندى الشاذلي على راديو كامل، محطة على المحطة. ازيكم؟ أنا ندى الشاذلي، أهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامجكم ما تقعدش على القهوة. زي ما تعودنا في الحلقات اللي فاتت كنا بنتكلم مع الناس اللي لسه داخلة الجامعة، وبنتكلم على المجتمع الجامعي وازاي تعيش فيه وازاي تستفيد من التجربة المهمة والعظيمة دي في حياتك. النهاردة كمان هنتكلم على موضوع مهم جدا يهم الناس اللي في الجامعة ويهم كمان الشباب اللي اتخرج وبدأ يدور على فرص تدريب وعلى كورسات ياخدها. حلقتنا النهاردة عن مجتمع رجال الأعمال. ايه حكاية بقى الانتربرينورشيب اللي منتشرة جدا اليومين دول، والتدريبات عشان تبقى رجل أعمال وعشان تعمل ستارت اب وتبدأ مشروعك. طبعا دي فكرة عظيمة وشيء عظيم جدا، بس يا ترى بقى كلنا هنبقى رجال أعمال؟ ومين بقى يا ترى اللي هيشتغل معانا عشان يقوم الأعمال دي؟ مش كل حاجة تطلع تبقى موضة نجري وراها، ولا كل فكرة متاحة يلا بينا نعملها كلنا. ما هو حضرتك علشان تعمل ستارت اب بتاعك دوت وتحقق فكرتك وتبقى رجل أعمال زي ما انت متخيل، مهم قوي تلاقي الناس اللي هتشتغل معاك، الناس اللي كفاءات في مجالاتها، الماركتير الشاطر قوي، الراجل السلسجي العظيم اللي هيعرف يعمل لك يعني ايه سيلز بجد للفكرة بتاعتك وللشركة بتاعتك، ازاي تبيعها، الناس اللي هتعمل لك HR وتجيب لك موظفين شطار يحطوهم في مكانهم الحقيقي. كل وظيفة جوه الفكرة بتاعتك مهمة جدا. ليه حضرتك ما بتفكرش تكون أحسن HR في البلد، ولا أحسن محاسب، ولا أحسن بتاع فاينانس، ولا أحسن ماركتير، ولا أحسن سيلز مان؟ ليه كلكم عايزين تبقوا رجال أعمال؟ ما هي برضو حاجة مش منطقية. حضرتك لما هتعمل الأعمال دي هتشتغل فيها كل حاجة، هتبقى الوان شو، يبقى بنرجع لورا تاني وبنقول هنعمل كل حاجة، أنا كل حاجة. مش هتنجح. بننجح لما بنشتغل مع بعض، بننجح لما بتتضافر كفاءتنا بجد، لما انت بتبقى شاطر في ده وانا ببقى شاطرة في ده وهو شاطر في ده، بنشتغل كلنا ونعمل فكرتنا. لو سمحتوا ما تاخدوش كل حاجة زي ما هي كده على علتها. يلا بينا في اختراع جديد اليومين دول اسمه انتربرينورشيب. يلا بينا في حاجة اسمها ستارت اب. يلا نجري نتعلم سوشيال ميديا، يلا نجري نتعلم اي موضة واي تقليعة وخلاص. لا لو سمحت ما تتعلمش اي حاجة كده، اتعلم الحاجة اللي تناسبك واللي بجد هتضيف فيها. فكر مع الناس اللي حواليك، شوف كل واحد فينا هيكمل التاني ازاي. خلينا نعمل فكرة متكاملة بجد. تعال نفكر في حاجة مهمة جدا اسمها احتياج السوق. هو السوق عايز ايه؟ ما هو لو بقينا كلنا رجال اعمال يا جماعة مش معقول، يعني شيء مش طبيعي ومش منطقي. لازم كل واحد فينا بيدي في اتجاه معين، وكل واحد فينا شاطر في حاجة. تعال نشوف السوق محتاج ايه اليومين دول، ايه الحاجة اللي مهمة لازم نقدمها، المستقبل الجاي، الايام الجاية لايه، ايه الشغلانة اللي هيبقى فيه طلب عليها، وكل واحد فينا هيقدر يكون مميز في انهي حتة بالظبط. تعالى بقى أكلمك على حاجة مهمة قوي وعلى موضة الحقيقة اليومين دول اسمها النتوركينج أو التسويق الشبكي. خليني أقول لك معلومة مهمة قوي، التسويق الشبكي ده يا فندم ما بيعملش رجال أعمال. صدقني، خدها مني معلومة، واوعى تصدق لما تلاقي 1 ولا 2 ولا 3. ما تقدرش أبدا ترصد ظاهرة غير بفكر إحصائي. يعني حضرتك لازم تقولي كده في كام في المية من الناس اللي اشتغلت في التسويق الشبكي بقوا رجال أعمال، عشان أقدر أقولك إن هي دي سكتك إنك تبقى رجل أعمال. التسويق الشبكي مش حاجة هتتعلم فيها أكتر من شوية علاقات، مش هتتعلم أكتر من إن أنت تتعامل مع ناس الباك جراوندز بتاعها مختلفة عشان تقنعها بنفس الفكرة. يعني هتفكك من فكرة الستاندرد بريزنتيشن أو الحاجة الثابتة اللي أنت بتقدمها لكل الناس. أنت مضطر تعمل صياغة لكل واحد بشكل مختلف. التسويق الشبكي فرصة انك تتعلم على مستوى الكوميونيكيشن، لكن مش ان انت تكون رجل اعمال. مجتمع رجال الاعمال ده شيء عظيم جدا. العظيم فيه ان كل واحد فينا ليه دور مهم جدا في مجتمع رجال الاعمال. اتمنى الحلقه النهارده تكون اضافت لكم، قربتكم قوي من فكره ان حلم رجل الاعمال مش هو ده الفكره في حد ذاتها، الفكره ازاي هتضيف جوه المجتمع ده. خلصت حلقتنا النهارده، كنت معاكم ندى الشاذلي في برنامجكم ما تقعدش على القهوه على راديو كامل، محطه على المحطه. كنتم مع ما تقعدش على القهوة مع الدكتورة ندى الشاذلي على راديو كامل، محطة على المحطة.
راديو كيميت، محطة على المحطة.